السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من على الماشي. الحلقة دي ناقصها فانوس رمضان. هتكلم على مشروبين ساحرين فيهم من الخصائص يعني اللي خلينا نبطل بقى المشروبات الغازية ونبطل حاجات كتيرة قوي في حياتنا ونمسك حاجتين: العرقسوس الليكوريش والتمر هندي التمرند. الاتنين دول بيغيروا حياة ناس. نتقابل بعد الفاصل، يلا بينا. اهلا بيكم. نبتدي بالعرقسوس الليكوريش وسحر الليكوريش، العرقسوس اللي احنا ما نعرفش اهميته. تعالوا نمسكها واحده واحده. العرقسوس ده ماده رائعه مضاده للالتهابات. لو عندك التهاب زور اتمضمض بشويه عرقسوس او اشرب عرقسوس سخن. لو عندك كحه زياده جرب تشرب عرقسوس الصبح وبالليل سخن زي الشاي. مضاد التهابات رهيب بالنسبه للزور وللصدر. سيبك من الكلام ده بقى وتعالى نتكلم في المهم. عندك قرحة معدة وما جربتش العرقسوس، انت بتهزر. عندك تقرح أمعاء وما شفتش تأثير العرقسوس، انت ناقصك كتير. العرقسوس زي ما هو هنتكلم دلوقتي عليه في الجلد، بيصلح القرح اللي في الجلد، حب الشباب اللي في الجلد، الالتهابات اللي في الجلد. نفس الكلام لو عندك قرح داخلية، قولون متقرح، لو عندك حموضة. يعني لما انت يبقى عندك حموضة اشرب بس شوية عرقسوس مغلي، الحموضة بتضيع في ساعتها. في ساعتها العرقسوس قرحة معدة، حموضة جامدة جدا، تقرح أمعاء، هضمك مش مظبوط، عندك إمساك، عندك سيبو أو يعني بكتيريا زيادة في الجهاز الهضمي، مانع التهابات رهيب ومضاد للألسرز أو بيصلح التقرحات بشكل رهيب. تاني حاجة في العرقسوس. تالت حاجة، العرقسوس بيحسن المناعة. مناعتك في العرقسوس بيحسن مناعة الجسم. طبعا احنا فهمنا ليه، لانه بيحسن الهضم، ومادام الهضم اتحسن المناعه زادت. ده انتم ما شاء الله بقيتوا عارفين كل حاجه. الستات اللي داخلين في فتره انقطاع الطمس وعندهم هبات ساخنه، العرقسوس رائع في انه بيجي يشتغل شغل الاستروجين. استروجينك قل، الباشا ده يقوم داخل يقوم مصلح لك استروجين الجسم، فالهبات تروح او تقل بشكل كبير. الاضطرابات للناس اللي داخله سن اللي هو ما بعد انقطاع الطمس مهم جدا العرقسوس. النقطه اللي بعد كده، مش هو مضاد بكتيريا مهم قوي بينظف الامعاء خالص، مضاد فيروسي رائع. ده في مواد في العرقسوس ابتدوا يجربوها في هيباتيتس سي وفي الايدز، وبيقولوا ان ليها مستقبل جامد جدا. من احد المواد المستخرجه هكتب لكم اسمه على الشاشه، احد الاهم العلاجات اللي في المستقبل هياخدوها من العرقسوس كمضاد فيروسات رهيب. كل ده من العرقسوس. الكلام ده كله اللي فاتكم وفاضل حاجتين مهمينكم تاني خالص. الحلقه هتطول باين عليها. اول حاجه ادرينال فاتيج. يعني ايه ادرينال فاتيج؟ يعني فكر تاني. يعني ايه تعب الكظري؟ يعني ايه استرس عندك جامد جدا، الكورتيزون عالي وبعدين قل، فالمناعه تقل، ما يبقاش عندك حيل، بشرتك تبوظ، مناعتك تبوظ، ارتشاح امعاء. مش هتكلم على الادرينال فاتيج تاني، اتكلمت عليه كتير. فانت ده بيصلح الادرينال فاتيج. زي عيله ايه؟ الاشواجندا، المكه، الراديولا، العيله دي كلها اللي قلنا ادابتوجينز. فاكرين ولا انتوا فاكرين حاجه وما بتذاكروش؟ الباشا ده بيدخل يصلح الكورتيزول اللي في الجسم، يدي نشاط للغدة الكظرية فيخليك مقاوم للاسترس، يديك نشاط، يزود المناعة، يظبط الدم اللي رايح للأمعاء، يزود الدم اللي رايح للمخ، يخليك مصحصح أكتر، يصلح الغدة الدرقية، لأن الأدرينال لو حصل فيها مشكلة مين اللي بيتضرب؟ الغدة الدرقية. الشيء الأخير في العرقسوس عشان ما أطولش، الالتهابات اللي في الجلد، حب الشباب، الإكزيما. هات بودرة العرقسوس وحطها على العسل وخصوصا المانوكا وحطها على جلدك، بالظبط بيعمل اللي بيعمله النيم. ولو انتم ما تعرفوش النيم، انتوا جايين هنا بتعملوا ايه؟ من انتم؟ النيم نمر واحد في الجلد. تاني حاجة العرقسوس بالمانوكا، سحر للإكزيما، سحر الالتهابات، سحر الحب الشباب. مشروب العرقسوس، كلنا يا اولاد نشرب عرقسوس ونظبط حياتنا بالعرقسوس كده.
المفروض يبقى طول السنه نشرب العرقسوس او الليكوريش، او في منه تابلتس، وبكتبه في للناس اللي عندها جرثومه، بكتبه للناس اللي عندها قرحه معده، بكتبه للناس اللي عندها سيبو، بكتبه للناس اللي عندها تقرحات امعاء، اي مشاكل في الجهاز الهضمي، خد يا حبيبي عرقسوس حبه الصبح وحبه بالليل. ده الاولاني. وخلي بالكم هو مسكر اكتر من السكر 200 مره طعمه، ولكن ما بيخليش الانسولين يعلى قوي مضاد ليه. فانت لو انت عايز يعني لو انت عندك سكر ممكن تشرب عرقسوس، بس لو انت عندك ضغط ما ينفعش عرقسوس، لان ممكن يعلي لك الضغط ازيد وازيد. لو انت عندك البوتاسيوم ناقص في جسمك ما ينفعش، لان ممكن يخليك تفقد بوتاسيوم اكتر. لو انت عندك مشاكل مزمنه في الكبد او في الكليه ما ينفعش العرقسوس يا باشا. يبقى انا كده قفلت لكم العرقسوس. نروح للتمر الهندي، الكوبايه اللي جنبه على طول. ندخل بقى في الباشا التاني، التمرند بالانجليزي، او بتاعنا التمر الهندي، انديكاس تمرند تقريبا بالانجليزي. ايه الباشا ده؟ الباشا ده انا كنت قاعد في امان الله، لقيت واحد صاحبي بيكلمني بيقول لي يا كريم انا بقالي 3 سنين مش عارف اكل من تقرحات الامعاء والحموضه، واي اكل بيجيب لي تحسس، انا بقالي يومين باكل اللي انا عايزه. قلت له ايه عملت ايه؟ لقيت السر؟ قال لي لا شربت تمر هندي. قلت له بس طب ما انا عارف. قال لي طب ما قلتليش ليه؟ قلت له غلطتي يا كبير. فانا قلت اقول لعائله فكر تاني، ايه موضوع التمر الهندي ده؟ زي ما على فكره التمر الهندي سبحان الله والعرقسوس تحس ان هم فيهم شبه كبير مع بعض، وسبحان الله ايه اللي جابهم في رمضان؟ لان هم سحر الجهاز الهضمي. يعني هل اجدادنا كانوا عارفين ان ده بيحسن الهضم وبيبطل القرح ويحسن لو انت اكلت اكله ملعبكه او حموضتك زادت او عندك قرح او الهضم بتاعك باظ؟ فكتب يعني ادونا الوصفه ان احنا تمر هندي وعرقسوس في رمضان. مش عارف، بس هتلاقي شبه كبير قوي بينهم. ندخل في التمر الهندي. التمرند عندك تقرحات امعاء، عندك قرحه معده، بعيد الكلام بس على حاجه تانية، على مشروب تاني، عندك اي امساك جامد جدا، عندك هضم بايظ ملخبط في الاكل، خد تمر هندي. سحر الجهاز الهضمي. لو مفيش اي حاجه نافعه معاك في الجهاز الهضمي اشرب تمر هندي صبح وبالليل، في خلال 3 ايام تحس ان جهازك الهضمي بقى اول وجديد. فيتامين سي وحديد في السماء. اللي عايز فيتامين سي، اللي عايز حديد من نباتي مش من حيواني الحديد، يدور على التمر الهندي. اللي عايز مناعته تزيد، تمر هندي الصبح وبالليل. الناس اللي عندها التهابات مسالك بولية جرب تشرب تمر هندي لمدة 2-3، بينظف الكلية وينظف المجرى البول من أي بكتيريا، حتى البكتيريا اللي ما بتمشيش بالمضادات الحيوية. التمر الهندي، عليكم بالتمر الهندي. الحاجة اللي بعد كده في التمر الهندي الكوليسترول، واحنا عرفنا ان مفيش حاجة اسمها كوليسترول وحش، انما لو اتأكسد بيعمل الجلطات وبيبوظ القلب. فانت لو حافظت على التمر الهندي ضغطك بيتظبط، تصلب الشرايين ما بيحصلش، صحة القلب والأوعية الدموية بتتظبط من التمر الهندي. رائع، مانع جلطات، يقلل كورتيزون المتأكسد ويحافظ على صحة القلب. الحاجة اللي بعد كده الجلد، لما تشرب تمر هندي كتير، الانتي اوكسيدنت اللي فيه مضادات الاكسده، المناعه اللي بيحسنها، الدم اللي بيحسنه بيقلل الاكسده في الجسم، فيتامين سي العالي يخلي وشك يبرق، يخلي جلدك ناعم، يخلي الالتهابات تقل في الجلد. فانت عايز تحافظ على نفسك شباب، عايز تحافظ على جلدك 100، عليك بالتمر الهندي صبح وليل. اجي بقى للنقطه الغريبه، التمر الهندي كله سكريات تمام، بس في نفس الوقت الابحاث بتقول ان مرضى السكر بيتحسنوا مع التمر الهندي، مش لاقيين العلاقه، وبحثت فيها كتير. يعني ايه؟ يعني انا كيتوجينيك، السكر اللي فيه ما يخلينيش ما اقدرش اشرب تمر هندي، ما اقدرش. بس الناس اللي مش كيتوجينيك لو سكرها عالي، هو سكر بس بيحسن السكر في الجسم، غالبا يا بينشط الانسولين يا بيدخل، معرفش، مش لاقيين العلاقه، هو سكره عالي بس بيقلل سكر الجسم. سبحان الله، لسه ما حدش اكتشفته، انا عشان دورت ما لقيتش، فلازم اقول لكم الحقيقه. ان لو كيتوجينيك ما ينفعش لان سكره عالي، انما لو انت عندك سكر اشرب تمر هندي، بيظبط السكر، بيظبط حساسيه الانسولين. مادام السكر اتظبط يبقى ممكن نستخدمه انك تخس، لان مادام طول السكر مظبوط انت بتحرق من الدهون مش بتحرق من السكر. ادي التمر هندي
وادي العرقسوس. ممكن بقى نجيبهم بدل المشروبات الغازيه، بدل الحاجات اللي بتضر وبتموت عيالنا وبتموتنا على حاجات على الفاضي. لو سمحت العرقسوس والتمر هندي يدخلوا من غير رمضان ومن غير فانوس في كل ايامنا وكل مشروباتنا. شكرا ليكم. حلقه كانت سريعه، ما اعرفش دي هتبقى طويله ولا قصيره، على الماشي. نتقابل المره الجايه، وما توفيقي الا بالله، عليه توكلت واليه انيب. السلام عليكم، باي.